اهلا وسهلا ومرحبا بالاخوان واخوات في هذا الموديل، في هذا العدد المباشر. مرحبا بكم. سنشتغل عبر الموديل الكتروستاتيك. كما كتشاهدوا الان عندنا بلان دو كور. بروميير بارتي الكتروستاتيك، شابتر 0 رابيل ماتيماتيك، شابتر 1 شارج الكتريك loi de Coulomb, chapitre 2 champ électrostatique, théorème de Gauss, chapitre 3 potentiel électrostatique et chapitre 5 conducteur électrique en équilibre. غادي نشوفو الدوزيام بارتي électrocinétique. نشوفو الشابتر الاولى courant électrique dans la conducteur. كذلك شابتر 2 étudiant des réseaux électriques. دونك هذا سي بلان ديال الكتروستاتيك اللي غادي نشتغلوا عليه. دونك غادي نبداو بالشابتر الاول، شابتر 0 رابيل ماتيماتيك. رابيل ماتيماتيك ناخدو برودوي سكالير، برودوي فيكتوريال، اولا نبداو بالكوردوني كارتيزيان. نبداو بكوردوني كارتيزيان. فوالا كوردوني كارتيزيان. كيفاش كنعرفو كوردوني كارتيزيان؟ هو هذا سي لو روبير، كيتكون من اكس يغريك اي زد، فيكتور انيتير او زد او اكس او يغريك، واحد بوان ام. اوريجين ديال الروبير هو او. فوالا دونك غادي ناخدو، دونك هذا هو اش، مثلا ناخدو اش. دونك غناخدو غنجبدو او ام اكويت ايكال او ام. او ام ايكال هي اكس او اكس بليس يغريك او يغريك بليس زد او زد. دونك الى سقطنا ام عبر اكس كيمشي مع اكس او اكس فيكتور انيتير، كذلك او يغريك او يغريك ثم زد او زد. فوالا دونك لو موديل دو ام، donc le modèle de m à quoi est égal c'est racine de x au carré زائد y au carré زائد z au carré. bien sûr هادشي معروف، هادشي شفناه في الميكانيك دي بون ماتيريال. كذلك لا ديريفي ديال او ام، دونك ديريفي يعني اشتقاق ديال او ام هو نجي نديريفيو ديريفي سيدي غنديرو اكس دي اكس او اكس. فوالا غادي نجي هنا شمي كفينا دي او ام هي دي اكس او اكس بليس دي ايكغيك او ايكغيك بليس دي زد او زد. لا ديريفي ديال او اكس تساوي لا ديريفي ديال او ايكغيك تساوي لا ديريفي ديال او زد اتيكال زيرو. علاش؟ لانه كيبقى فيكسي روبير، حاجه فيكس او شي حاجه كونستون الديريفي ديالها سي زيرو. بيان سيغ باينه هادي. دونك غنعرفو شنو هو الفوليم، نعرفو شنو هو الفوليم وكذلك السيرفاس. هذا هو الجديد، الفوليم والسيرفاس. الفوليم كنقولو ارتفاع مثلا ناخدو مثلا واحد اش وناخدو واحد العرض هو مثلا واحد ار مثلا، وناخدو مثلا ان. دونك واش كنقولو؟ الفوليم هو الطول في العرض في ارتفاع، يعني ان فوا ار فوا اش. السيرفاس كذلك اش كيساوي انه هو الطول في العرض هي ان فوا ار. هذا يعني هادشي شايفينو في سميتو. دونك كوردوني ديال كارتيزيان، دونك دي في اكوي تيغال دي في تيغال دي اكس فوا دي ايكغيك فوا دي زد. سيتادير دونك لو ام ناخدو مثلا بحال ام، دونك غناخدو هذا ارتفاع العرض ثم الطول او العرض. دونك عطاك هنا هذا دي اكس دي ايكغيك وهذا دي زد. دونك برودوي سكالير
3 لاكس. دونك دي في تيغال دي اكس دي ايكغيك دي زد. السيرفاس كذلك دي اس تيغال نقدر نخليو زد فيكس، دونك تولي دي اكس فوا دي ايكغيك. مثلا نقدرو نديرو ايكغيك فيكس، دونك هي دي اكس فوا دي زد. كذلك نخليو اكس فيكس غتولي هي دي ايكغيك فوا دي زد. دي سامبل. علاش؟ دي اكس ايكال زيرو، دي ايكغيك ايكال زيرو، اي دي زد ايكال زيرو. ملي كناخدو مثلا هاد زد راه زد تيكال زيرو، دونك كتبقى دي اكس فوا دي ايكغيك. دونك برودوي سكالير ديال دو لاكس. هذا بالنسبه للكارتيزيان اللي طري فاسيل سامبل. غنمشيو اسيدي عليك الكوردوني كوردوني ديال اش؟ ديال سيلندر سيلندريك عنده باز او ار او تيتا اي او زد. هذا سيتان باس. دونك غناخدو سيلندر، غناخدو روبير كارتيزيان عادي، غناخدو واحد النقطة ام، ندير واحد الاس هنا، واحد المستقيم هنا دايز، فوالا هذا في. دونك نديرو هذا اش مثلا. دونك سيلندر كيكون على هذا الشكل، يعني اسطوانة دايرة. دونك ناخدو الفيكتور، يعني الروبير ديالو هو او زد، هذا او ار، حيت هذا هو ار، وهذا او تيتا، فوالا. دونك او ام اكو تيغال او ام اكو تيغال شي شناف في ميكانيك دي بوان ماتيريال هو ار دي ار او ار او ار عفوا فوا زد او زد. دونك لو موديل دو ام اكو تيغال راسين دو ار او كاري زائد زد او كاري. لا ديريفي ديال او ام اكو تيغال دونك جو في ديريف دونك دي ار او ار بليس ار لا ديريفي ديال او ار بليس زد دي زد او زد. دونك نجي نكتب هنا او ام تيغال هي دي ار او ار بليس ار دي تيتا او تيتا بليس دي زد او زد. وهادي ديريفينا هاد الفيكتور او ار. دونك الا خدينا بروجيكسيون، هذا هو او ار، هذا هو او تيتا، لونغل اللي بيناتهم هو تيتا، هذا اكس وهذا ايكغيك، هادشي راه شناه. دونك او ار اكويتيغال هي كوسينيس تيتا اي بليس سينوس تيتا جي او ار او تيتا تيغال موان سينوس تيتا اي بليس كوسينيس تيتا جي. هادشي كنا شناه. دونك لا ديريفيتي غداك لا ديريفي ديال او ار راه هو بارابور او طون راه هو تيتا بوان او تيتا، وحنا عوضناه هنا. فوالا غنشوفو السيرفاس. دونك غادي نشوفو السيرفاس، كاين السيرفاس لاتيرال وكاين السيرفاس دو لاباس. دونك دي اس، دونك هذا لاتيرال. ملي كنقول لاتيرال دونك هذا هو الاسطوانه ميراك، هذا هو السيلندر، ها هو لاتيرال، هو هذا كنحسبو هذا هو لاتيراز، وهذا باز. دونك ملي كتحسب المساحه ولا الحجم كتستعين بهاد الطريقه. دونك غنحسبوا المساحه ديال سميتو. دونك هذا اش كيتسمى، هذا دي زد في المعلم دي زد، فوالا. وهذا هو ار دي تيتا، سيتادير غنقولوا انه ار دي تيتا فوا دي زد. ولا بغينا لا سيرفاس دو باز اكويتيغال هو دي ار فوا دي ار دي تيتا. هادو المساحه ديالهم. ثم غادي نشوفوا الفوليم قلنا هو دي ار دي تيتا فوا دي زد. هذا الفوليم وهذا السيرفاس.
كذلك غادي نمشيو للكوردوني ديال السفيريك، كوردون سفيريك. دونك لو كوردوني كوردون السفيريك غناخدو واحد الروبير واحد ام هنا. دونك منبقاوش كاينه واحد الطيطه هنا، نفاري واحد في هنا، وناخدو عندك هذا او ار، هذا او طيطه، والاخر او في. دونك باز ديالو هو او ار او طيطه او في، دا باز ديال السفيريك. دونك او ام اكوا تيغال او ام، كنا شفنا في الميكانيك دي بوان ماتيري، هي ار او ار. لو موديل دو ام هي ار، يعني الا درنا الراسيك ديال ار او كاري غتمشي الار الاو كاري مع الراسيك غتبقى لنا ار. دونك لا ديريفي دو او ام هو المهم، يو ديريف دي ار او ار بليس ار لا ديريفي دي ار بارابور او طون، هي بارابور هذيك الزاويه، غنديرو ديك الزاويه دي طيطا اللي هي كتساوي ار بوان او ار بليس ار طيطا بوان او طيطا بليس ار سينيس ديال طيطا فو دي في او في. دونك هذا هو. نعاود نكتب دي او ام في السفيريك هي دي ار او ار بليس ار دي طيطا او طيطا بليس ار سينيس طيطا دي في او في. هذه ديال السفيريك. دونك هادشي ديال كوردوني. شلنا كوردوني كارتيزيان، شلنا او ام، جبدنا او ام سيرفاس، الفوليم، كذلك السيلندر لا ميم شوز، البروجيكسيون، كذلك السفيريك. فوالا السفيريك. دونك جبدنا دي اس و دي فوليم. دونك مثلا غادي نجبدو الفوليم ديال السيلندري السفيريك، عفوا ديال السفيريك. دونك تو سامبلومون عندك اسيدي عليك في السفيريك دي اس تيغال هي ار دي طيطا فوا ار سينوس طيطا دي في. هذا طول وهذا العرض. دي في هي دي ار دي طيطا ار سينوس طيطا دي في. فوالا طول في العرض في ارتفاع، او لا عفوا فوالا هي هادي. دونك هذا السيرفاس وهذا الفوليم غنحتاجوه كتير بزاف. دابا غادي نمشيو نشوفو دابا لا سوم دو فيكتور. مثلا ملي كناخدو واحد الفيكتور في واحد الفيكتور في 2. دونك الا شدينا هاد الفيكتور وعندنا واحد الفيكتور هذا كيتسمى في توتال، ناخدو في توتال. دونك غادي نسوديهم، غنسودي هذا هنا وهذا غادي نسودي، غيعطينا تريونغل بهذا الشكل، يعني في توتال في 1 اي في 2. دونك غنديرو لا سوم ديال معروفه، لا سوم ديال فيكتور هي في 1 اي في 2. فوالا. دونك عندنا في 1 غناخدو في 1 كيساوي مثلا اكس او اكس بليس واحد إيكغيك 2 إيكغيك 1 فوا أو إيكغيك بليس زد 1 أو زد. وناخدو فيكتور التاني هو إكس 2 أو إكس بليس إيكغيك 2 أو إيكغيك. فوالا بليس زد 2 أو زد. نثبتو هاد الكاميرا على كتشطح من هنا. دونك دو فيكتور، دونك نديرو لا سوم ديال الفيكتور. دونك في توتال إتيغال في 1 بليس في 2 إتيغال. دونك نرجعو للسطر. دونك هي إكس 1 أو إكس بليس إكغيك 1 أو إكغيك بليس زد 1 أو زد بليس
نجمعو هذا وهذا x2 او x بليس y2 او y بليس z او z. دونك اللي عندهم لا ميم باز دونك غنديرو x1 x2 فيكتور انيتير اللي كيجمعهم هو x بليس y1 بليس y2 فيكتور تاني بليس z1 بليس z2 او z. سي سامبل. فوالا هذا هو لا سوم دو فيكتور. لا سوم دو فيكتور كنشدو فيكتور كنجمعو كيكون عنده تا هو الكوردوني كيكون عنده لو باز كيكون عنده سميتو وكنجمعو بيناتهم يعني ساهله بطريقه ساهله. دونك غنمشيو نشوفو برودوي سكالير. برودوي سكالير مثلا كنقولو برودوي سكالير ديال شي فيكتور مثلا كنقولو فيكتور 1 سكالير فيكتور 2 سي سكالير سي ان فيكتور. غادي ناخدو الموديل ديال لو فيكتور مثلا ملي كنبغيو نحسبو الموديل ديال هذا اش كنديرو v1 سكالير v2 فواحد الكوسينيس اونطر غناخد الفا افيك نكتب هنا افيك الفا كتلعب فاري من v1 من v2 دونك غناخدو هي الفا. دونك هاد في الفا هي كتلعب مع الفي ام ملي كناخدو الفيكتور دونك هذا هي الفا ديال v1 et v2. فوالا برودوي سكالير. دونك غادي نمشيو لينيتي ديال لي برودوي سكالير ديال لينيتي ملي كناخدو مثلا او اكس سكالير او y اللي هو او y سكالير او z واللي هو او z سكالير او x اللي تيغال زيرو. علاش؟ لانهم بيربونديكولير. إلا كان بيربونديكولير درت سكالير سونيل. وإلا كان عندنا او اكس سكالير او اكس يتيغال او y سكالير او y يتيغال او زد سكالير او زد يتيغال 1. علاش؟ لأنهم باراليل متوازنين يعني متوازين. غنشوفو كذلك اكسبرسيون كارتيزيان دو برودوي سكالير يعني كيفاش غنجمعو مثلا في 1 و في 2. خدينا المره الاولى حنا خدينا هاد الفيكتور في 1 في 2 دونك المره الاولى درنا لا سوم دونك غنديرو السكالير ديال هذا فوا هذا غنديرو في 1 سكالير في 2 كيتيغال اكس 1 او اكس بليس y1 او y بليس z1 او z سكالير x2 او x بليس y2 او y بليس z2 او z. دونك نديرو برودوي سكالير. دونك هذا فوا هذا هذا فوا هذا النشر عادي هذا فوا هذا زائد هذا فوا هذا زائد فوا هذا وثاني لا ميم شوز. دونك ملي الا خدينا قلنا انه لو فيكتور او اكس فيكتور او سكالير او اكس تيغال 1. دونك الا طحنا في او اكس مثلا سكالير او y سي زيرو. دونك غطينا الا بقينا غاديين بهذه الطريقه يمشي هذه مع هذه غطينا هي x1 فوا x2 فوالا x1 فوا x2 عطينا زائد y1 فوا y2 زائد z1 فوا z2. علاش؟ دونك هذا عنده لا ميم باز دونك البرودوي سكالير بيناتهم سي ايتيغال 1. وملي كيكون عندنا لا باز ديفيرون دو باز الاخر سي ايتيغال زيرو لانه حنا قلنا انه الا كانوا متعامدين سكالير ديالهم سي زيرو باينه. دابا غادي نمشيو الاسبا داك البرودوي فيكتوريال. برودوي فيكتوريال مثلا ناخذ واحد الشكل مثلا هذه الفا وهذا في 1 وهذا في 2 وهذا بي. دونك بي شي تيغال كوي تيغال بي تيغال في 1 فيكتوريال في 2. فوالا في 1 فيكتوريال في 2 متعامد عليه. ناخذ مثلا انيتي دونك او اكس فيكتوريال او اكس كوي تيغال او y فيكتوريال او y كوي تيغال او زد فيكتوريال او زد كوي تيغال او اكس فيكتوريال او y او y فيكتوريال او زد
او زد فيكتوريال او اكس و يتيغال. هنا يتيغال زيرو زيرو زيرو، علاش؟ لأنه باراليل متوازنين. هنا البرودوي فيكتوريال كيلعب على التعامل. دونك ملي كنقولو او اكس فيكتوريال او زد، ناخدو واحد الروبير، هذا او اكس، هذا او ايكغيك، وهذا او زد، وغناخدو المنحى ديال القراءة ديال برودوي. دونك ملي كنقولو او اكس هذا ايكغيك، او اكس فيكتوريال او ايغريك سي او زد. هاي او ايكغيك فيكتوريال او زد هو او اكس. هذا فيكتوريال هذا كيعطينا هذا، وهذا فيكتوريال او هذا فيكتوريال هذا سي او ايكغيك. دونك هذا هو برودوي فيكتوريال ديال لينيتي، كنطيحو معاهم في الحساب. اي فوالا، هذا هو الرابير ماتيماتيك. باقي لنا الجزء الثاني تنخدمو هادشي ديال غراديون ديال ديفيزيون اكسيتيرا. مهم تحية خالصة لكم وشكرا لكم.